تحياتي متتبعين قناة مصطفى فلوك، ما تبخلوش علينا بالدعم ديال القناة وال partage باش يوصل لجميع المغاربة ويوصل وليد الركراكي. تشكيلات المنتخب المغربي ضد المنتخب الموريتاني الودية. صراحة بغينا نشوفوا جميع اللاعبين يلعبوا اللي ما لعبوش في الماتش الاول يلعبوا في هذا الماتش هذا، باش يكونوا عندنا الحلول ونعرفوا اش عندنا ونعرفوا اش باقينا، يعني اش خصنا. في حراسة المرمى ياسين بونو، واخا كنا كنتمناو نشوفوا منير المحمدي لانها خصو حتى حنا نشوفوه. الظهير الايمن اشرف حكيمي، نايف اكراد قلب الدفاع، وسط دفاعي بغينا نشوفوا شادي الريال تعطالو حتى هو حظ شوية لانه ما شفناش بطولة كاس افريقيا. عطية الله، امرابط اللي صراحة بين بانه نقص شوية، امير ريتشاردسون كوسط، صانع الالعاب اللي كنخافوا منه كنخافوا عليه بزاف عندي كيتقصح هو ابراهيم عبد القادر. زياش كالعادة بغينا حتى هو يلعب ويرد بالو. الجناح الايسر اللي صراحة عندنا امل فيه كبير وبغينا وبين بانه بجداره بانه المستوى الاول هو الياس بن صغير، والمهاجم اللي بين بانه قادر يعطي اختلاف هو سفيان الرحيمي اللي كيلعب بعده طرق مختلفة ك المباغتة والسرعة والاحتكاك مع المدافعين من أجل إخراجهم من التركيز، وصراحة وكيعطينا أخطاء، يقدر يعطينا بينالتيات. هاد النوع هذا ديال المهاجمين كنحتاجوه بزاف صراحة. عندنا مهاجمين خصها المدرب يعطي فرص ويعطي حتى أمين عدلي نشوفوه، إلياس خوماش حتى هو نشوفوه في هاد المباراة. وشكرا.